بسم الله الرحمن الرحيم. Today we discuss common word emergencies. We continue on this. Questions and answers. Okay? Questions and answers in order to understand by simplified way the common word emergencies, and we can master it and deal with it in the words. وهذه القضية تواجه المقيمين الدوريين والأقدمين كثيرا. What is aspiration pneumonitis? Aspiration pneumonitis. What is aspiration? Aspiration هذا حقيقته هو عملية الشفط. يقول لك you aspirate the abscess مثلا fine needle aspiration، يعني تشفط شيء تسحبه بالسرنجة، السحب الشفط aspiration. مثل fine needle aspiration عندما نقول مثلا fine needle aspiration، هاي مثلا أي بايوبسي. شنو يعني؟ هذا نخلي السرنجة ونسحب النسيج وخلايا fine needle aspiration. فالاسبريشن إذن عملية الشفط. aspiration pneumonitis هناك شفط للمواد الجاسريك أسيد اللي هي HCl ومحتويات المعدة في حالة شنو؟ في حالة أنه هذه الفتحة البوابية شنو؟ بين الفتحة بين المريء جاستروإزوفيجيال شنو؟ سفنكتر أوبن، الهياتر أوبن، المريض نايم وتأتي المواد الحامضية من المعدة وتشفط بمن في عملية النيجاتيف بريشر اللي موجودة خلال عملية الانسبريشن بالتراكية، تشفط بمن بالتراكية وتروح لللانس. شو نسوي له؟ نيمونايتس. هنا مواد كيميائية تجي هاي المواد الكيميائية ويسبب التهاب وتدمير بالحويصلات. شو نسميها؟ نسميها نيمونايتس، التهاب رئوي كيميائي، chemical pneumonitis or aspiration pneumonitis. شنو تختلف؟ What is aspiration pneumonia؟ الرئة. هذه النيمونايتس من يصير بها انفكشن معناها شنو؟ تلتهب بعد وتصير بكتيريا هنا. البكتيريال انفيجن للمنطقة اللي بيها نيمونايتس ايش راح يصير عندي؟ راح يصير عندي نيمونيا. اوكي؟ إذن هذا الفرق بين اسبريشن نيمونايتس واسبريشن نيمونيا. اسبريشن نيمونايتس بلاس شنو؟ بكتيريال انفكشن. Okay. What's the eponym of aspiration pneumonitis؟ هل لها اسم غير هذا؟ eponym of aspiration pneumonitis، اسم آخر للاسبريشن pneumonitis نسميه ماندلسون سيندروم. يعني الاسبريشن مال المواد الكيميائية والأحماض من المعدة والمريء بطريق خلال المريء عن طريق الفتحة الفؤادية وتشفط بالرئة في عملية الانسبريشن، شو يصير؟ يسمونها ماندلسون سيندروم، وهي الاسبريشن نيمونايتس. الاسم الآخر الإيبونيم اوف اسبريشن نيمونايتس. Okay. What are the associated risk factors? وين تصير هاي النيمونايتس؟ أديا مرضى تصير عند المرضى اللي هم unconscious غير واعين، فرايح الرفلكس الباك ريفلكس loss of شنو؟
جاج ريفلكس. loss of جاج ريفلكس. شنو هذا جاج ريفلكس؟ جاج ريفلكس اللي هو إذا السوفت باليت شنو ترتفع، تتحفز عندما نحفز الجلوسوفارنجيال نيرف، السوفت باليت ترتفع والسد شو السد لي الجهاز التنفسي، يعني قصدي السد التراكية، تحمي التراكية يوفي الآن. من يصير جاج ريفلكس؟ يعني بيشنت كان كف ريفلكس أيضا. في اللوس اوف كف ريفلكس والجاج ريفلكس شو يصير؟ إذا ما يقدر ينقح المواد شو بتنشفط داخل الرئتين. هذا ريسك فاكتور. unconscious patient عنده لوس اوف جاج ريفلكس. بعد patient with شنو؟ head trauma injury، head injury patient with head injury. بعد إذا أخذ شيء عن طريق الفم within شنو؟ within 6 hours after anesthesia. 6 hours of anesthesia بعد التخدير. إذا بعد بالتخدير تو طالع من التخدير خلال 6 ساعات يتناول سوائل عن طريق الفم. طبعا هذا شو يصير؟ risk for شنو؟ aspiration. بعد إذا عنده باول obstruction يصير ضغط على المعدة وترتفع عن طريق الفتحة الفؤادية. سداد الأمعاء باول obstruction. أوكي جيد. بعد إذا أكو مشكلة إيزوفيجيال ريفلكس ديس أوردر، هنا هاي عندنا إيزوفيجيال ريفلكس. أول مرة المريض عنده دائما حموضة وعنده هارت بيرن، حرق قناة. ليش؟ بسبب الفتحة الفؤادية المتهدلة أو المرتخية، ايش يسمونه جيارد، جاسترو إيزوفيجيال ريفلكس ديزيز أو ديس أوردر. هذا أيضا شنو؟ هذا برون يعني liable to get aspiration pneumonia or pneumonitis. بعد obesity، the patient obese الإسمان يعني أيضا يصير ضغط عليهم على المعدة. obese patient. بعد البوزيشن مال المريض إذا سوباين بوزيشن، سوباين يعني هذا النوم اللي ينام على ظهره، سوباين بوزيشن ما ملتفت يعني وجهه إلى الأعلى ونايم على ظهره، فتجي المواد من المريء وتشفط وين؟ بالتراكية بالبرونكاي بالرئتين. لكنه مثل هيك حالات المريض شو ينام؟ لازم شو يصير؟ ينام على الجانب، اوكي، lateral whether left or right، left lateral or right lateral، ينام على الجوانب حتى شو يصير؟ حتى ما ينشفط مباشرة anteriorly بالتراكية، وإنما ممكن يصير له درولينج، المواد تطلع عن طريق الفم تتخلص من الرئتين. هذا كل العناصر شو تسوي؟ هاي الاسوشيتد ريسك فاكتورز فور اسبريشن. ايش تعطينا من سيمبتومز اسبريشن؟ ما هي الاعراض؟ اوكي، what are the symptoms؟ في الحالة الحادة الاكيوت سيمبتومز عادة النيكروتينو ديسبينيا، زنية يعني shortness of breath، ضيق النفس. بعد وساينوسيس ازرقاق. ليش؟ لأن هايبوكسيا ساينوسيس. بعد تاكيبنيا سرعة التنفس، هو ياخذ نفسه سريع. بعد راليز، أصوات تطلع من صدره، راليز. برونكوسبازم يعني اكو صوت يظهر كانه شنو البرونكس شنو صار بها بسبب المواد الحامضيه والكيميائيه اللي تجي بداخلها. البرونكوسبازم يصير بها تشنج تتقلص، برونكو سبازم. اوكي، بعد شو يصير؟
obstruction of bronchi by large particles يجوز يعني مواد غذائية أيضا، وفتات من المواد الغذائية طالعة أيضا من المعدة إلى المريء وتشفط أيضا بالرئتين. فشنو particles particles. هاي البارتيكلز يسوي لي obstruction مال برونكاي bronchial obstruction انسداد القصبات bronchial obstruction. بعد راح يصير سيفير هايبوكسيا البرونكيال اوبستراكشن، يصير سيفير هايبوكسيا. يعني شنو سيفير هايبوكسيا؟ يعني ماكو نقص اكسجين جدا شديد. سيفير هايبوكسيا ديكريز اوتو، يعني ديكريز اوتو جدا شديد، واذا صار ديكريز قد يوصل لمن يتوقف عمل القلب كارديك ارست ويحصل توقف في عمل القلب. هذا اسبريشن هيك تسوي الاسبريشن نيمونيا او اسبريشن نيمونايتس. بعد يجوز يشوف عند المريض شنو؟ فيفر، حمى، اوكي، سخن المريض، تغير بالصوت، يقحقح والسبيوتم البلغم كثير، برودكتيف سبيوتم، بلغم كثير، برودكتيف سبيوتم، اوكي. يجوز اللي يحصل بعدين من يصير شنو؟ من يصير نيمونيا، من يصير ذات الرئة، اوكي. هذا نتائج شنو؟ symptoms والريسك فاكتور مال الاسبريشن. الاكس راي فايندينج شنو نشوف بالاشعه؟ اوكي، within hours خلال ساعات نشوف diffuse infiltrate بالرئتين. شنو diffuse infiltrate؟ نشوف infiltration anywhere بالليفر، اوكي. هذا يسمونه diffuse infiltrate، مو منطقة واحدة وإنما بشكل عام. ليش؟ لأن تنتشر المواد والكيميائيات والمواد الغذائية وشيء، فتنتشر على الجانبين. طبعا أكثر شيء يصير بالرايت باعتبار شنو؟ يعني باعتبار إنها أوسع وشنو عمودية، فيبدأ بالرايت، بس بالنتيجة هو سائل ينتقل الليفت والرايت، اوكي. هذا شو نشاف بالاكس راي. بعد مثل ما نشوفه يعني هذا الديفوز انفلتريت، مثل ما نشوف البولمنري اديما، استسقاء الرئتين مثلا. بعد هاي بالساعات الاولى، بعد ايام شو يصير؟ يصير نكروسيس، ويصير بكتيريال انفكشن، ويصير كافيتيشن، يعني يصير تكهف هنا والانسجه تموت بعد ايام، اوكي. من النيمونيا، من النيمونايتس والاسبريشن يصير تكهف هنا، اوكي. كافيتيشن، نكروسيس وسمول كافيتيشن، وخراج ابسس فورميشن، هنا خراجات، وهذا الابسس فورميشن بكتيريال طبعا انفكشن، شو كونسوليديشن اوف لور لوب. وعاده يصير هنا الكونسوليديشن تتصلب هاي باللور لوب. ليش باللور لوب؟ لانه هاي ديبندنت، المنطقه ديبندنت راكده خلفيه، وهي سفلى صايره، فيصير مثل سيفونينج، المواد وين تجي؟ تترسب هنا باللور لوب. فاللور لوب شو يصير بيها؟ يصير بيها نيمونيا، لور لوب نيمونيا، ممكن يصير ابسيسز قلنا نشوفه، اوكي. What is the appropriate treatment؟ شلون نعالجها؟ ثيرابي مالت طبعا بشكل مباشر رأسا immediately مباشرة. شو اسوي؟ سكشن، اشفط، اسوي سكشن، اندوتراكيال سكشن، يعني اسحب هذه المواد بشافطة كهربائية، اندوتراكيال سكشن.
يخلي سكشن تيوب زين للحنجرة، وأحاول أدخل شنو اندوتراكيال تيوب، ومن خلال الاندوتراكيال تيوب داخل هذا السكشن التيوب، وأسحب المواد اللي هي مواد غذائية، فتات، سوائل إلى آخره، قد ما أقدر أقلل أسوي سكشن اندوتراكيال سكشنينج أو فرنجيال البلعوم، كل أشفط المواد اللي بنظفها. بعد منهم أسوي برونكوسكوبي، ناظور للقصبات، برونكوسكوبي ناظور القصبات. وبالبرونكوسكوبي حتى أشيل الجزيئات الكبيرة، أرفعها large particles، أرفع large particles أوكي، حتى لا تسد لي القصبات الهوائية. زين، وأسوي انتوبيشن وميكانيكال فنتيليشن، وأعطي المريض تنفس اصطناعي حتى أساعده، وكمية الغاز الأكسجين والبلد غاز. أيضا نشوفها شلون قد الهايبوكسيا مالته. زين المريض بعد حتى اتجاوز عده الانفكشن والتحويل من نيمونايتس الى نمونيا لازم شو اعطي انتيبايوتكس وبرود سبكترم انتيبايوتكس should be given. زين، بعد انطي نيزو غاسرك تيوب، اشفط سوائل المعده واخلي الشفط مستديم بالنيزو غاسرك تيوب حتى اسوي شنو غاسرك ديكومبريشن، اقلل الضغط بداخل المعده، غاسرك ديكومبريشن اوكي. طيب هاي الثيرابي العلاجات اللي هو سكشن واندوتراكيال انتوبيشن وفنتيليشن واكسجينيشن اوكي. وات بريفنتيف ميجرز، شو نسوي خطوات حتى اتقيها هاي القضيه ما تصير. لازم اتخذ بعض الخطوات. اولا نكون معدته فارغه عند ما نسوي عمليه جراحيه ونعطي انستيزيا. nothing per os، لا شيء عن طريق الفم لمدة 6 ساعات، شنو 6 hours before operation في اوبراتيف اوكي. هاي وحدة، هذا اقل منها. بعد يعني قبل الاوبريشن، قبل التخدير، كريكويد بريشر براير تو انتوبيشن. من اسوي انتوبيشن كريكويد بريشر، اضغط على اليمن على الكريكويد كارتليج، كريكويد بريشر، من اضغط حتى امنع الاسبريشن. من اسوي انتوبيشن كريكويد كارتليج دورينج انتوبيشن. يعني شنو انتوبيشن؟ يعني ادخل اندوتراكيال تيوب للتراكيه حتى انطي هواء عن طريق التنفس الاصطناعي. اثنين. ثالثا شو اسوي؟ elevation of head of bed، ارفع شنو؟ هذا السرير، ارفع راس السرير اكثر، هالشكل يكون المريض حتى ما تصعد المواد، يصير لها سيفونينج. elevation of head of bed اوكي. هذا من المهمات اللي يتعلقن بمن؟ يتعلقن بالاسبريشن اوكي. نجي للويزنج. اذا سامعين بين الويزنج يعني واحد صدري يصوفر، عادة تنشاف وين؟ الويزنج يصير بالأسمة مثلا، لكنه من يجيك مريض ويزنج وداخل بالردهة الامرجنسي، شو اسوي له؟ شنو الديفرنشال دايجنوزز؟ ما هي الاشياء التشخيص الافتراقي؟ ما هو التشخيص الافتراقي للويزنج؟ يعني معناها اكو عندنا امراض متعدده تسوي لنا الويزنج. كل مرض يسوي لنا برونكوسبازم او يسوي لنا يعني سبازم مال القصبات الهوائيه، يقلصها يقلل قطرها او يسد لنا اياها، شو يسوي؟ يصير لي ويزنج. فاذا هاي اسباب متعدده. شنو هي التشخيص الافتراقي لها؟ وات از ذا ديفرنشال دايجنوزيس؟ 5 اوكي. اللي قلنا اكيوت برونكوسبازم، اكيوت برونكوسبازم. زين، بعد
نيمونيا لو برونكايتس، نيمونيا عندي برونكايتس التهاب القصبات، طبعا يضيق الالتهاب، يتورم الغشاء المخاطي ويقل قطر القصبات، فالهواء بدل ما يفوت بقطر مثلا على سبيل المثال قطر 1 سنتيمتر مثلا أو 2 سنتيمتر على سبيل المثال، يفوت يا بقطر شنو؟ الهواء يفوت بقطر مثلا نص سنتيمتر، هذه يعطي صوت. اوكي، فاذا عندنا برونكوسبازم، عندنا نيمونيا وبرونكاتس، عندنا الرجيك رياكشنز، الرجيك اذا اكو حساسيه، خاصه مثل يقول الرجيك اسما مثل الربو القصيبي الحساسي. الرجيك رياكشنز هم تقلل لي قطر القصيبات. فلويد اوفرلود، فلويد اوفرلود زيادة بحجم السوائل ويصير استسقاء بالمونيوديما. فلويد اوفر لود يعني إذا منطين كمية من السوائل كثيرة عن طريق مغذي مثلا. بعد الاسبريشن أيضا اللي مضى عندنا، الشفط أيضا هم يسوي لي شو يسوي لي؟ يسوي لي ويزنج. فإذا الويزنج اللي هو صفير الصدر اللي هو احنا قاعد ونتنفس ونسمع الصفير ماله، هذا من الأسباب مالته، هذا من الأسباب مالته. شنو؟ برونكوسبازم، زين، allergic reaction، fluid overload، aspiration، زين، pneumonia or bronchitis. How should bronchospasm be treated؟ إذا قلنا bronchospasm القصبات الهوائية شلون نعالجه؟ How should bronchospasm be treated؟ هم نذكرها 5. أولا شنطي endotracheal or nasotracheal suctioning، nasotracheal suction، نشفط السوائل أي شيء بداخل البرونكاي نشفطه بطريقة نيزوتراكيل. يعني شو النيزوتراكيل؟ ندخل الصوندة عن طريق الأنف وتروح للتراكية وإحنا نسحب تحت الشافط اللي عندنا الكهربائي نشفط المواد. هاي واحد، هاي أول. ثانيا نبيولايزد ميتابرونولول أو البيوترول اللي هو بيتا بلوكر. نبيولايز يعني مرطب، نعطي بخار مرطب بالميتا برونولول. هذا شو يسوي لي؟ يسوي لي برونكا دايلتيشن، يوسع القصبات الهوائية. اوكي، هاي 2. ثالثا امينوفيلين انترافينوسلي، اذا شديد ومعاند نعطي امينوفيلين انترافينوسلي. اوكي، طبعا الامينوفيلين من تعطونه انترافينوسلي يجب ان يكون بطيء جدا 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 جدا. يعني الابره مالت الامينوفيلين تعطيها خلال 5 دقائق، تحسب 5 minutes بالوريد، يلا تعطي، مو بسرعه تضرب الابره. اوكي، لا تضربها بسرعه شو يصير؟ دينجرس. طبعا تاخذوها قاعده، كل انترافينوس injection you have to inject slowly. بس الامينوفيلين استثناء طويل جدا. اوكي، 5 دقائق تعطيها. هاي قضيه مهمه ركزوا عليها. الامينوفيلين شو يسوي لي؟ يقلل لي البرونكوسبازم. بعد يجوز اعطي ميكانيكال فنتيليشن اذا شفته ضروري، تنفس اصطناعي. اوكي، وبعد اعطي افيدرين اللي هو كاتاكولامين، نوع من الكاتاكولامينات المصنعه. الافيدرين اللي هو يعني يشبه عمله ادرينيرجيك، العمل ماله يشبه النور ادرينالين. مو افيدرين، عفوا ابنفرين اللي هو شنو هو؟ ادرينالين. الابنفرين هذا ايضا شو يسوي لي؟ يوسع لي القصبات. اوكي،
نجي للميوكس بلاجنج. شنو يعني ميوكس بلاجنج؟ سدادات مخاطيه تسد لي القصبات، تسوي لي مشاكل، يسمونها ميوكس بلاجز، ياخذونها وحدها كايتم ميوكس بلاجز. شنو السيمبتومز مالتها اذا سدت هاي البلاجز، اجت سدت القصبه الهوائيه؟ يعني شنو الميوكس بلاجز اذا سدت القصبه الهوائيه؟ اوكي، الميوكس بلاج اذا سدت القصبات الهوائيه، هنا تجي الميوكس بلاج هنا معناها شو يصير؟ هاي الالفيولاي هاي تنسى بعد ما بيها ويصير ايرلس الفيولاي. شو نسميه؟ نسميه اتلاكتسيس. ايرلس الفيولاي. هاي الالفيولاي ما يصير بيها اذا سدت القصبات الهوائيه بالميوكس بلاج، السدادات المخاطيه المتجمده المتصلبه. اوكي، فشو يسوي لي؟ يسوي لي هايبوكسيا شديده، سيفير هايبوكسيا شديده، يعني قله الاكسجين بشده. اوكي، شو اسوي اذا سوت لي هايبوكسيا شديده؟ الميوكس بلاج السيمتومز مالتها، السيمتومز نسوي الهايبوكسيا ايش يصير؟ يصير ساينوسيس، ريسبيراتوري ديسترس يعني ضيق نفس وتكبنيا وديسبينيا وساينوسيس، هذا ريسبيراتوري ديسترس. اوكي، بعد ميكانيزم اوف هايبوكسيا اللي قلناها، من هنا تنسد، يصير مس ماتش، الفنتيليشن يقل، البريفيوجن موجود، في يسمونه فنتيليشن بريفيوجن انيكواليتي. ventilation perfusion inequality يعني عدم التوازن، inequality ventilation perfusion inequality. اوكي، هذا سبب الهايبوكسيا. بعد what diagnostic test indicated؟ diagnostic test شو نسوي؟ مثلا نسوي chest x-ray. اوكي، chest x-ray، بعد ناخذ اشعه. يعني ليش تسوي لي؟ تشوف لي اللوب، الكولابسد لوب، مو قلنا صارت هنا بلاك، فمعناها يصير كولابس، تنسد ماكو هواء، يصير شنو؟ يصير ابيض المنطقه الشادو مالتها بالاكس راي، الهواء ماكو، الهواء هو الاسود، فشي نسمي هذا اللوب؟ نسميه كولابس لوب، يصير كولابس بالاشعه. اوكي، الاشعه تراوي كولابس، هاي مهمه. What is differential diagnosis؟ ما هي التشخيصات التي تسبب هذا يا أمراض؟ ممكن النيمونيا ذات الرئة، هذا واحد. بعد بولمنري امبوليزم، يعني الشريان هنا الرئوي اللي يزود لي الرئتين ممكن ينسد، هذا الامبوليزم، وبالتالي يجي هواء ويروح ماكو شيء، ما يصير تبادل غازي، نفس العملية. هذا هم تعطيني بولمنري امبوليزم. زين، يعني هم اللي هو ديفرنشال دايجنوستس. بعد والاسبريشن ايضا، المواد الغذائيه اللي تجي تسد هنا بالباندلسن سيندروم، بالاسبريشن نيمونيا ايضا، اسبريشن نيمونيا. اوكي، هذا الديفرنشال دايجنوستس مالتها. الابروبريت ثيرابي شنو العلاج؟ حالات الميوكس بلاكس، هذني العلاج مالته رأسا نسوي له برونكوسكوبي، ناظور القصبات، ويرموف، نرفع، remove the plug، نشيلها، ويل ترايف ات ذي بلاج، الميوكس بلاج، حتى شنو؟ ترجع يصير aeration، تهويل الرئة. اوكي، we'll continue on this